منطقة أدنى الحلق، وهي ملتقى جذر اللسان مع الحنك اللحمي. أرأيتم المنطقة حمراء اللون التي في القسم الأعلى؟ هذه اسمها الحنك اللحمي، وكانت قد مرت معنا لما تكلمنا على أجزاء أعضاء النطق. والمنطقة التي في مؤخرة اللسان هذه مر معنا أن اسمها جذر اللسان. فبين جذر اللسان والحنك اللحمي في هذا المكان الذي ترونه يخرج حرف الغين. ولاحظوا بأن المخرج لا ينقفل، لاحظوا بأن المخرج مفتوح. أغ أغ أغ، جربوا هكذا. أغ غ، غير المغضوب، غير المغضوب. هذه منطقة الغين وهي من أدنى الحلق. الصورة واللوحة التي بعدها تبين لنا مخرج الخاء. انظروا، الخاء كما نرى أعلى بقليل من الغين، الخاء أعلى بقليل من الغين، وهي أيضا من أدنى الحلق، يعني من منطقة جذر اللسان مع الحنك اللحمي. أخ أخ، لاحظوا بأن المخرج مفتوح بارك الله فيكم. لاحظوا منطقة الخاء ليس فيها انقفال. أخ خا خا، خالدين. يخ يخرج يخرج. نعم، هذه منطقة الخاء. الضغط الزائد على هذه المنطقة يولد صوتا فيه يعني أشبه بالشخير، يعني لما يقول مثلا واحد من شدة ما يضغط يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان مثلا، فهذا ماذا يفعل؟ يبالغ في الضغط على هذه المنطقة بحيث يكاد يقفلها، ويؤدي هذا إلى تردد الصوت في هذا المكان أشبه ما يكون بصوت الشخير. ليس في نطق الحرف الخاء العربية هذا الضغط الزائد ولا داعي إليه. أخ خا خو خي خلال خي خا، هكذا مخرج الخاء باللطف وليس فيه ضغط زائد.